موزيك اف ام، تبع الموجة. كورنيش موزيك اف ام، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. فرحان برشا اليوم باش نستقبل واحد من اهم الوجوه الاعلاميه في تونس، الاعلامي معز بن غربيه. مرحبا بك وحدنا. مرحبا بك هادي، ومرحبا بكل مستمعي اذاعه موزيك. كيفاش باش تكون الحصه اليوم؟ لونها كيفاش باش يكون؟ مادامك انت موجود وانت المقدم نتاعو، ودي تعرف درجه الاحترام اللي نكنها لك، وتعرف مليح بانه من احسن البرامج اللي نعتبرها انا قاعده تعدى في التلفزيون الكل اليوم هو البرنامج التلفزيوني نتاعك 360 درجه. وذاك علاش كل ما تعيط لي ما نجمش ما نلبيش الدعوه. يعيشك. فرحان برشا اليوم. نطلب منك برشا صراحه كما انت معز. قال لي شوف، لا تقول لي اسئلتك ولا تقول لي المواضيع اللي باش نحكيو فيها، تفضل اسال اللي تحب. قلت له معز راهو لي الاسئله الكل سالنا عليهم، دونك باش نبقاو اكثر باش نحكيو على المستقبل وبعض من الماضي. مرحبا. به نبدأ بعض من الماضي. نبدأ باللي تحب. استقلت من قناة التاسعة. النقطة استفهام هنا، إقالة أو استقالة؟ إقالة وطرد، مش فقط استقالة. الله إقالة وطرد من قناة التاسعة. تم طردي من قناة التاسعة. كنت حبت نحكي في الأسباب نحكي فيهم بعد قليل، لكن هذا الطرد كان مبرمج منذ أكثر من سنة ونصف. كانت هناك نية للتخلي على معز بن غربية وعلى قناة التاسعة. كي تقول لي ساعة ونص معز، أنت كنت بحذايا تقريبا كل سنة عندك منذ سنة ونصف. أنت كنت بحذايا تقريبا تتعدى معايا في حوار كل 7 شهور كل 8 شهور عندك حوار. أنا ملي خرجت ما عملت حتى حوار. كان عندك اليوم هنا عملت حوار في صحيفة إلكترونية وحوار في مجلة حقائق، لكن في حتى لحظة من اللحظات لا فسرت علاش ولا قلت علاش. سؤالك كان واضح ومباشر، أجبتك بإجابة واضحة ومباشرة. قناة التاسعة أنت من بين المؤسسين متاع القناة هذه؟ لا، أنا المؤسس متاعها. فمفرق ما بين المؤسسين والشركاء اللي صرفوا. أنا المؤسس متاعها، أنا اللي اخترت اللوجو متاعها، أنا اللي اخترت الاسم متاعها، أنا اللي اخترت الاستوديوهات متاعها، أنا اللي شريت الماتريال متاعها، أنا اللي وقفت على البنية متاعها وقت كانت شانتي. فمفرق كبير ياسر تقول من بين المؤسسين. أنا مؤسس هذه القناة، تحمل اسم برنامج من برامجي الأكثر شهرة اللي هو برنامج التاسعة مساء. اللوجو كما قلت لك أنا اللي اخترته. أنا اخترت الفريق اللي يخدم معي الكل، المونتورات، الكادرورات، المخرجين، المقدمين. كنت ساهر على كل كبيرة وصغيرة في قناة التاسعة. ما هي الأسباب تو؟ والله نجاوبك بكل صراحة. الأسباب بأنه البعض، ولا ونحب نسمي هنا حد لأني فما شوية واجب التحفظ أيضا باش نكون معك صريح الأقصى درجة، لكن فما أيضا واجب التحفظ. لم يصبر البعض على مرض معز بن غربية، وكان قرار إقالتي من قناة التاسعة تم وأنا في سويسرا، وهذا ما علمت به مؤخرا. معناتها وقت اللي صار الفيديو صارت عملية الفيديو، وقتها صار اجتماع، طلبوا من أحد المديرين اللي كانوا معايا في قناة التاسعة أنه يمسك هو منصب المدير العام، فرفض. هذه المعلومات بطبيعة ما كنتش نحب نقولها لأني أنا بدي كنت نعرفها، لكن قلت مش مشكل. معناها في الآخر اختاروا بأنهم ما يصبروش معك، ما يكملوش معك، ما يقفوش معك. بعد انطلاقة كانت كبيرة ياسر. كانت تذكر رمضان الأولاني اللي بديناه، وكانت كلها رمضان الكل، والسهرة والتعب مع لطفي العبدلي في الليتورناج، وبوليس وطيارة وليت الشك، كلها كان وراها معز بن غربية في تلك الفترة. سبب من أسباب المرض متاعي والديكلونشمون متاع المرض وقتها هو البرن اوت اللي صار لي، اللي هو السيرموناج اللي صار لي بعد تعب. ومش تعب قناة التاسعة برك، هو تعب سنوات طويلة من اللي دخلت إلى ميدان الإعلام. وانت تعرف مليح أنا ما كنتش نخدم في الميدان الإعلامي فقط، كنت أيضا مهندس في الإعلامية وصاحب شركة أيضا في الإعلامية. الديكلونشمون اللي قلت في آخر تصريح بأنه أعطيته من صحتي، لأنه اللي أعطيته الصحة أعطيت حياتك. معناتها ما نحبش نعطي تفاصيل نتاع المرضى، ما نحبش نرجع لك الموضوع. لا ما نحبش. معناتها إذا تعطي الصحة معناتها شنو أغلى ما ينجم يملك الإنسان باستثناء بالطبيعة صحتي، عائلتي، كل شيء مشى في جرة هذا الكل. كان هناك رغبة للتخلص من معز لزوز أسباب. أولا حالته المرضية، ثانيا سياسيا لا يتماشى مع بعض قناعات الناس الموجودة في الشركة. اللوم اللي على معز بن غربية
انه البرامج السياسيه سواء اللي كنت اقدمها انا ولا كانوا يقدموها ناس اخرين لا لون لها. تعرف معناها لا لون لها؟ معناها لا هي متاع النداء، لا هي متاع النهضه، واليوم عاد فما ولات اكثر من هكا، لا هي متاع يوسف الشاهد، لا هي متاع الباجي قايد السبسي، لا هي متاع راشد الغنوشي. خليني نجي للجانب. كانت ما فيهاش لون، كانت قناه مستقله عن كل التيارات السياسيه اللي في البلاد، وهذا ما حرصت عليه انه يكون موجود. سواء وقت اللي كنت معاكم في الحوار التونسي في التونسيه، تتذكر كانت 9 مساء منبر مفتوح لكل القوات السياسيه في البلاد، حتى من بعد وقت اللي في قناه التاسعه كان هذا نفس الفكر اللي انا متمشي فيه. لهنا خلينا نربط ما بين حاجتين. حكيت على المرض نتاعك، وعلى السبب الثاني قلت هو الرغبه في انك تكون مستقل جدا. فما اطراف سياسيه قد تكون ضغطت حتى لا يكون معز بن غربيه موجود في قناه التاسعه؟ ما أنا عنديش فكر. ما عندكش فكره؟ نجم يكون موجوده، ما انا ما عنديش فكر. اما جاني لوم من بعض الشركاء. ياسر سامي عبو، ياسر درشكون عبو، حزب المرزوقي يجيبوا منه في العباد، وصارت الحوار الشهير نتاع المرزوقي اللي صارت فيه ضغوطات ما يتعداش. حتى في وسط قناه التاسعه كانت فما الناس طالبه انه ما يتعداش، انه احنا قناتنا ما تعديش المرزوقي. لكن انا قناه التاسعه اللي حلمت بها واللي خممت كيفاش باش تكون قناه تعدي المرزوقي، حتى لو كان نجم نكونوا متخالفين معاه في الراي، وتعدي الغنوشي وتعدي الباجي وتعدي يوسف الشاهد، بتعدي الناس الكل. اليوم قناه التاسعه هبطت في رمضان الفارط على الصفحه الرسميه نتاعها بعد قليل كلمه سياده رئيس الحكومه من باب في الكلمه اللي قالها في رمضان السيد يوسف الشاهد. من باب التقدير قد يكون يفهم ذلك. يقال السيد رئيس الحكومه. انا اخوي احكي انت في الفن وانا خليني نحكي في الميدان اللي نعرف. هذا مش فن، هذه نولي نحكي معك زاد في هذه اللياقه ولا باقه. لا يا سيدي السيد رئيس الحكومه يتسمى السيد رئيس الحكومه، ورئيس الجمهوريه يتسمى السيد رئيس الجمهوريه والا رئيس الدوله فقط. وفما شكون اليوم يقول فخامه، امبارح راشد الغنوشي قال على الباجي قايد سبسي فخامه رئيس الجمهوريه. لكن هذا الوصف الفخامه والسياده لازم شغله رئيس الحكومه. ما نجموش يقولوا سياده. انا لو كنت موجود في قناه التاسعه اصلا كلمته لا تمرر، لانه كلمه صورت وستبث وتمت الكل على اساس تعدى في القناه الوطنيه. ما دخل قناه خاصه انها تاخذ تصويره من القناه الوطنيه وتعدي كلمه يوسف الشاهد الذي يصفي فيها في حساباته مع حزبه. لهنا معز ناخذ المقطع الاخير نتاعك. اليوم قناه التاسعه عملت برامج سياسيه، ابو بكر بن عكاش عمل برنامج سياسي. ترى انه ملون، هناك تلوين. شوف انا هنا ابو بكر يشهد له بحرفيته وبناء. شوف انا اعطيتك اكثر ما يمكن اني نعطيه. هذه القناه تبقى القناه كأنها عضو من اعضاء جسدي. يعني اللي اعطيته لك واللي قلته لك في 10 دقائق الاولانيين يظهر لي كاف لتحكم وحدك وتشاهد ماذا يمرر وتشاهد. وانا اعرف كواليس صراحه ما نحبش نقولها، احتراما في الناس الكل، واحتراما في ناس كليت معهم مال الملح، واحتراما في عباد خدمت معاهم صباح وعشيه وليل. انا هنا اعطيتك اكثر ما يمكن نعطيه على قناه التاسعه، لاني نفضل باني نبقى منذكر من قناه التاسعه. كان الحاجات الباهيه كان انه انا كنت صغير، طفل صغير، كان حلمي اللي عندي جريده، فكبرت وعملت تلفزه، حققت اكثر من الاحلام اللي كنت نحلم فيها وانا صغير، وما زلت نعتبر انه التاسعه بنت من بناتي، ومانيش مستعد نزيد نتورط اكثر في كشف ما يحصل في كواليس قناه التاسعه. لهنا فقط انه مبدا الاستقلاليه، انا من بعيد ومانيش مختص برشا في السياسه، مختص في الفن، نشوف انه تقريبا كل الالوان السياسيه ريتهم، كل الشخصيات اللي ريتهم، شوف نتكلم من بعيد هكا، بنتكلم من بعيد، ريتهم الناس اللي انت كنت حكيت عليهم زاد شفتهم في بلاتوات التاسعه 2018. شوف قلت لك مانيش نواصل في ما تحاولش تستفزني اكثر من هكا، ما اعلمه شيء كثير، لا اريد الخوض في تفاصيله. قلت لي علاش خرجت من قناه التاسعه، اعطيتك سكوب، قلت لك تردوني، زدت اعطيتك اكثر كيفاش ولاو يخدموا، زدت اعطيتك اكثر علاش خرجت، زدت اعطيك اكثر شنو ما الحاجات اللي طلبوهم مني والحاجات اللي مش عجبتهم في قناه التاسعه. ثم باش نكمل معاك في صراحه اكثر من هكا، اوقفت بث حلقه وهي تتعدى في اللانتين لامين قاره. هل هذه من باب الحرفيه
معناتها انسان قاعد يخدم في برنامج وتجي انت تنزل على الفلسه وتقص له البث. خلينا نتفقوا. اولا ساعه كان يمكن ان تمرر على اساس انه خطا فني، وكان يمكن ان تناقش اسباب قطع البث بين الشركاء الكل. يعني كان من المفروض انه انا قصيت البث نهار الاربعاء، انه نهار الخميس يصير اجتماع تطلب مني الناس المساهمه معايا والمشاركه معايا اني نفسر اسباب قطع البث على برنامج. هذا معناتها اقصى حاله نجم نوصلوا لها. هنا انا عندي اسبابي وعندي اختياراتي وعندي علاش ندافع على روحي في قطع عن البث. اللي نذكرك مثلا سمير الوافي شهر واحد نستناو فيه لمن يجرؤ فقط، كانت تتذكر في التونسيه الحلقه الاولى قطعت ضربت نص ساعه وبعد عاد ترشحت بالغلط. التاسعه مساء حلقتها الاولى في التونسيه البارتي 3 عادت قبل البارتي 2. هذاك كان خطا مهني، كانوا يمكن ان كان خطا مش مهني، كان خطا من الاخطاء. كان يمكن ان نمرر للمشاهد فكره الخطا الفني، ان نكذب على المشاهد. مش كذب عليه، كذب على المشاهد. كان يمكن ان نمرر، معناها مش طالبين احنا نقولوا. ضغطت معز على الزر وقلت ستوب. لا ما ضغطتش على الزر. شوف هاو صار بالضبط. وقد اكون اخطات. ترى انا قلت نتناقشوا. انا صارت الحكايه ال11 نتاع الليل، انا نص الليل تردت. بعد بساعه مباشره تعمل الكونسي دادمينستراسيون بغيابي في الليل في الساعه بالصباح. ساعه تصبح خذوا القرار وعملوا اجتماع زعما عندنا كونسي دادمينستراسيون. اما كونسي دادمينستراسيون عضو فيه. انت تعيط لي نورمالمون. نعيط لك كأولا كواحد في عضو من عضو متهم مثال. لا مش متهم، انتوا تفسر شنو اللي صار. يا اخي راهو ما لازمناش نخرجوا من الكونتكست. انا صحيح اللي كسرت الصوره النمطيه تبع القناه. لازمك تسال اي واحد يخدم معايا. لا دخلت في خدمه حد، لا دخلت في فكره حد، لا قلت هذا برنامج فكرتي، لا دخلت في خدمتهم، لا قصيت 20 دقيقه. تعرف نقول لك حاجه، ما اخطر من قطع برنامج تافه كيما برنامج ليميسيون هو سنصارت 20 دقيقه من برنامج الياس الغربي في الحوار التونسي. اخطر بياسر. لانه اسباب. لا ما تخافش، مش خاطر كي نقول لك الحوار التونسي تولي خليني والله جاي على خليني نكمل. انا ايش عملت؟ انا رفضت ان يرتبط اسمي، لانه الفي تي ار فيه الذين اخطاوا من المعروفين والمشهورين ودخلوا السجون. الاسماء اللي كانت معايا في الريبورتاج اسماء فاسده عرف عليها من اقاصي الداني بفسادها، وفي وسطهم مثلا ما نحبش نحكيهم لانهم زملاء في الاعلام نرمين صفر. معناها انا معز بغربيه مع نرمين صفر وثلاثه اسماء اخرين من الفاسدين في الميدان الاعلامي. فهنا انا كان قطعيا رايي وقتها انه يعاقب قارة، انه ما العقوبه الوحيده اللي لقيتها للسيد هذايا، لانه في تلك الفتره ايضا تو نعطيك بعض تفاصيل اخرى، ما عادش انا المدير العام تاع قناه التاسع. فلقيت العقوبه الوحيده ان نقطع البث، لانه اولا لا يمكن تمرير هذايا. ثانيا مثال يا خويا، اعطيني ولو 1 في المليون من الذاتيه في التلفزه هذه، معناها لا ندخل في عمل الناس، لا نشوف لها مونتاجهم، لا نجيهم نقول لهم سبوا فلان. لا عملت اجتماع نتاع تحرير قلت لهم اليوم الجمعه هذه رانا باش نضربوا البيجي قايد سبسي ولا حافظ ولا يوسف، ولا دخلت في الاخبار ولا دخلت في برهان ولا دخلت في حتى شيء. مثال يا سيدي، مره في المليون نقص البث، لانه اولا قصان البث هذا يتسمى مزية ياسر على الجمهور التونسي. هذا برنامج تافه لا يمرر. اسمعني انت خليني نكمل كلامي، لانه هناك فكره كامله نحب نقولها. انا ما عنديش مشكل مع منقاره وليد صغير عنده 5 سنين في التلفزيون. تشكر فيه عم ناول معايا، قلت لي معناتها الجواد الرابح لقناه التاسع. لا قلت جواد الرابح من ناحيه المداخيل الاشهاريه، وثانيا وقت اللي كان يعمل في 100% مش وقت اللي يعمل في الإيميسيون. لا مش نفس لا مش الكرونيكور هذوكم، ومش الكلام الزايد في اللونتين ونخليه الشفايف تعطي بالضبط الكلمه شنيه. ما كانش فهم هذا الكل. وصلنا الى مستوى الكلام الزايد، الكلام نتاع الشارع يتعدى في التلفزه. هذا مستوى عمرها ما خلطت له قناه اخرى ما عندها قناه الحوار اللي هي الرائده في هذا الميدان وفي مجال التلفزه اللي نحب نحكي عليها، هي لا تلفزيون بوبال.
لا تلفزيون بوبيل هو باش نعمل لك هذه سيدي على ويكيبيديا شنو هي لا تلفزيون بوبيل. نكمل شوي لحظه معز ناخذ جست خاطر وقت الاشهار معناتها ترتيحه صغيره نتاع 30 ثانيه ونرجعوا انا معك نبداو بلا تلفزيون بوبيل بعد شوي 25 دقيقه على موزايك فيلم. ضيفنا اليوم الاعلامي معز بن غربي نحكيو على اسباب خروجه من قناه التاسعه والوجهه الجديده. معز قبل ما نمشيو للتيلي بوبيل كنا نحكيو اكثر على البرامج اللي قدمتهم في قناه التاسعه. اليوم فما البديل تو البرامج ما يعجبوكش لكن اليوم البرامج هذه وصلت مليح قناه التاسعه باش نوصلوا نفس الديفينيسيون تاع تيلي بوبيل. معناها نرجعوا في الاخر ونرجعوا خلينا نعطيو وصف معناها من قبيله نحكي انا تيلي بوبيل معناها تيلي بوبيل باش نحكي لكم بالفرنسيه وانا عملت ترجمه صغيره خاطر انا حتى لي انترفيو اللي نمشيو نحضرهم هيت بالعربي طول بالعربي علاش تقرنا بالسوري بالعربي عطينا بالعربي خاطر ترجمه ملخصه مثالش. التيلي بوبيل هو برنامج او مجموعه برامج قيمتها الثقافيه معدومه. اهم شيء فيها هو نسب المشاهده باي ثمن بمواضيع تافهه تصل احيانا الى قله الحياه عن طريق العاب او تحقيقات او غيرها من لي فورمال الموجودين الكل. التيلي بوبيل ما عندها حتى هدف ولا البرنامج البوبيل ما عنده حتى هدف فني او بيداغوجي. مهمتها الوحيده جذب المتفرج الى مشاهده الومضات الاشهاريه. اعطيني صديقي قداش من برنامج تعرفوا تو خلينا نسالك انا يدخل في هذا الاطار نتاع الديفينيسيون تاع التيلي بوبيل. نخرجوا حتى من تونس نسمي لك برامج موجود. في امريكا نسمي لك برامج في فرنسا ما نعملوش في ايطاليا في اسبانيا نسمي لك انا اللي تحب. اما التلفزيون اللي تحكي عليهم هذوما فيهم برشا برامج محترمه فيهم برشا تلقى انكيت اكسكلوزيف وتلقى اللوفت ستوري واثنين الكونسيبت هذايا كونسيبت معارضينه ياسر في البلدان هذوما الناس ماهوش كونسيبت بوبولير مش كونسيبت معناها نتاع ناس انتلكتويل وناس مهمتها انها تعمل رساله. شوف في التاسعه فما برنامج نتاع ابو بكر اللي هو برنامج سياسي رزين برنامج سياسي في كل العالم البرنامج زاد كيف اللي يتعدى معناتها في الاكسس زاد كيف رزين. فما برامج خفيفه ترفيهيه دقيقه برك خلينا نفرقوا. هذا تعريف لا تيلي بوبيل والا لو بروجرام بوبيل. انا ضد ما قلتش انا ضد التاسعه بكلي ولا ضد القناه بتاع التاسعه الكل ضد البرامج هذه. انا ضد التيلي بوبيل لا نحب نخدم فيها ولا نحب نعملها ولا نحب تتعدى في التلفزه اللي انا فيها. وكي كنت في الحوار كان نذكرك كانت عندي عركات كبيره ياسر على ديكات عداو في عندي ما نقول لك كانت عندي عركات كبيره ياسر مع نوفل على حاله عدت في لاباس في نفس قول انت كنت تتدخل فيما لا يعنيك. كنت اتدخل فيما لا يعنيني وقتها نمشي فاضل نقول يا فاضل راوي اللي تعدى كارثه في عندي ما نقول راهم ما نجموش خصوصيات كما اللي قاعد يتعدى عندكم من 3 في الليل هذاك من 2 في الليل انا تسميوها انتم بعد نص الليل ساعه عليه عندنا نحن ما تعداش موزايك عندكم كيف موجود في البرامج كارثه بكل المقاييس. لانه مش خاطر تعدى نص الليل على خاطر غدوه نجموا نلقاوها على فيسبوك خاطر انا بنتي عمرها 13 سنه ابوني في الباج تاع موزايك وتلقى حاله الخال مع بنته والام مع ابوه والخاله مع عمتها. معز باش نرجعوا لا مش هذا الواقع وفما التربيه مش هذا الواقع انا مش هذا الاعلام ننبيه انما بانه الاعلام بل كل شيء مشروع تجاري موجود صحيح في البريفي لانه تلفزه شنو خصومنا يقولوا لنا احنا بريفي نعملوا شو نحبوا. لا سيد من عليه عملوا لايكا عليه عملوا ناس تتبع وترصد ماذا خليني انا حتى نذكرك وقت خدمت انت مثلا فما حلقات اللي كانوا يندرجوا في الشيء هذا اعطيني مثلا معك لطفي العبدلي مثلا وقتها وصارت اولا البرنامج مباشر. ثانيا لطفي العبدلي 3-4 مرات انا كنت لا ما كنتش اتوقع هكاك حتى حد ما كان يتوقع لطفي هكاك ولطفي ما نجمش يعاودها مشى بعد 20 مره مشى قبلها 20 مره للتلفزه ما عملش هكاك ومشى 20 مره من بعد ما عملش هكاك وتوا عنده ايميسيون كامله قاعد يقدم فيها ما عمل حتى واحد من 1000 من هذاك. ووقتها لطفي العبدلي جاء في اطار انه نحكيو في عيد الثوره وكان من الناس ومن اول واحد اللي قال كلمه ديجاج كان جوستيفيه حضوره جوستيفيه. انا مانيش جايب كما البرامج اللي نحكيو عليها التافهه هذه ناس مهمتهم انهم يعملوا ايحاءات جنسيه مهمتهم انهم يقولوا كلام زايد لرفع نسب المشاهده وتولي الحديث كان فقط على نسب المشاهده. 9 مساء اللي تحكي عليه كان البرنامج الاول في تونس من نسب المشاهده بالزرقوني وميديا سكان وترواسيك يجي اليوم ما كانش برنامج تافه كان فما لاباس وقتها كان فما برامج اخرى كانت الناس لكن الناس تفرج في 9 مساء. برنامجك انت 360 دجري تفرجوا فيه ولا تفرجوش فيه موجوده الناس ما تتفرج فيه لكن الناس تفرج فيه وتفرج فيه الناس شوف احنا قلت لك فما زوز انواع كل واحد في يغزر الاعلام. فما واحد يغزر له مشروع تجاري
مشروع تجاري. يا خويا انا نحب نصرف 100 مليون على الميسيون هذيا، دخل 5 مليار دوات، نعمل اللي نحب، نشطح، نعمل خليني نكمل فكرتي عاد، ما خلينيش. وفما ناس تعتقد بانه مشروع تجاري لكن عنده رساله في الاخر، بالكل فما رساله لازم توصل، والا ندخل تحت ديفينيسيون نتاع البرنامج البوبيل والا التلي بوبيل. في عهدك القناه كانت خاسره ولا رابحه؟ في عهدي القناه، هذا الكلام اخر اللي يتقال. شو يتقال؟ انه ما ولات قناه التاسعه رابحه كان وقت الخرج معز، وهذا كلام غلط. لانه الوقت اللي تلزم تنستالي فيه روحك كتلفزه بالفريكونس الجديده نتاعك ال 11 3 يتطلب سنوات. 99% من الشعب التونسي ما يعرف يزيد فريكونس. صار السنه اللي صار بانه القنوات الكل ولات في نفس الفريكونس، بما فيهم قناه الحوار التونسي، وسامي الفهري عمل مزيه كبيره ياس على بقيه القنوات لانهم الكلهم في نفس الفريكونس. كي ينقز هو كان قعد وحده في الفريكونس هذيك نتاعو القديمه، راهم لا طلعت للتاسعه، لا طلعت، لا ولات الناس عندها تونسنا، لا ولات الناس عندها الجنوبيه، لا ولات الناس عندها تلفزه تيفي. والتاسعه قناه قاعده تخدم وتحسن من عام لعام، وعملنا غلط وعملت برشا غلط. انا في قناه التاسعه ما قلتش عملت برشا غلط، اي اعترفت بهم معايا. نتذكر وقت اللي قلت لي حتى شبكه البرامج الاولى ما كانتش موافقه، ما كنتش راضي عليها معناتها. وكان خطا انه كنا نجموا نعاودوا موسم اخر، كنا نجموا نعاودوا موسم اخر رونديفو نوف، كنا نجموا نعاودوا موسم اخر الكواد نوف. فبعد 3 سنوات من الطبيعي والتاسعه ولات انستالي الفريكونس نتاعها في الجمهور تونس الكل، الجمهور التونسي الكل ولات عنده تاسعه، ما كانش موجود هذا، لانه تتطلب العمليه على الاقل 5 سنوات باش الناس تنستالي الفريكونس يعني لو بقاو البرامج اللي انت كنت مشرف عليهم قبل العام اخر كنا نلقاو نفس لو لا انا شنو اللي طالب؟ انا ليميسيون تتعمل لكن مش بطريقه هذيك. انا مش ضد انه يكون فما برنامج ديفيرتيسمون في التلفزه، انا مش عامل برنامج قناه اخباريه، مش عامل برنامج قناه بتاع نخبه. اسمعني خليني نكمل معك. انا عامل قناه اللي فيها ديفيرتيسمون، وديفيرتيسمون ما يصيرش بالطريقه هذيك، ما يصيرش حطوا موان 18 يا سيدي وعدينا نص الليل. لا ما يلزمني ترجع لليوتيوب ويلزمني نبعث لك شنو هو اللي تعدى في التلفزه هذه. نعرف شنو اللي تعدى، تعرف شنو تعدى. هذا عادي طبيعي عندك، مش معناها برنامج. شوف تعرف نقطاش نسمه ولات الاولى، تعرف نقطاش نسمه ولات الاولى. تعرف انه نسمه هي الاولى في رمضان بركه تولي معش الاولى، بعد رمضان ترجع ديما نسمه الاولى. تعرف عليه؟ بالمسلسلات. لا خاطر ولات قناه العائله بخلاف المسلسلات، لانه المسلسل عائلي، لانه في المونتاج يبداو يعسوا جماعه المونتاج في نسمه، هو يبدا يقرب لها من بعيد وما يقص، لانه ناس فاهمه شنو تحب تعمل. وقتها نسمه ولات الاولى. معناتها انت تمم بالتلفزه المحافظه، مش محافظه، لا نعم بالتلفزه المحافظه والمودرن، كما التونسي، منه مودرن ومنه محافظ ومنه ضد الميراث ومنه هذا كل اسمه، هذا الكل يكون موجود. صرحت قلت او جمله لهنا على ليميسيون برنامج تافه الذي حول فتيات ليل الى نجوم. لا انا مانيش نخلط نعطيك الاسماء لانه لا مش الاسماء، مش الاسماء ما عرفتش كنت تقصد، لكن كلمه فتيات ليل ماهيش مقبوله من عندك هنا. عليه؟ على خاطر مس اخلاقي هذايا. فتيات ليل هن فتيات ليل، لسنا فتيات ليل، هن فتيات ليل. انا اعرف بالضبط منين جابوهم، وما نحكيش على اللي في البلاتو بركه، ونحكي حتى على لي زانفيتي. معناتها كلمة فتيات ليل هذه كلمة ما تتقالش، فاش تشوكيك على خاطر أخلاقيا تتمثل مس أخلاقي. فاش لا بس أخلاقي. فما فرق بين بنية ما تمشي تسهر مثلا في بواتها. فاش قلت أنا؟ قلت مومز، قلت عاهرة، ما هذا قلت فتاة ليل. وانت افهم أنا نعرف شنو نقول راهو، ونعرف شنو خارج من فمي بالضبط. وكي نعمل حوار نعرف شو كيما تو أنا قاعد نحكي معاك، كل كلمة نعرف شنو نقولها. كما كي قلت الكلام هذاك نعرف شنو نقول، هن فتيات ليل. مش انا نقول في الكلام هذا، ادخلوا لاي عائله تونسيه تقولوا لك فلانه فتاه ليل، فلانه فتاه ليل، وهما بالنسبه لهم هذا فخر. انا سمعت مره قالوا فخر انه الناس تسبنا، فخر انه نتسبوا مع عند الناس كل. شوف فما لوديونس وفما لا كاليتي دو لوديونس. نجم نكون نتفرج فيك لكن نسب، وهي تهم العديد من البرامج اللي قاعده تعدى في التلفزه، انه نتفرج فيك لكن نسب. La qualité de l'audience elle est nulle. Le taux de l'audience est bien élevé، عادي جدا. لو كان نمشيو في اللي نحكيو فيه تو هذا هو الشعب، كان نكملوا مش هذا الشعب. ما خلينا نعديو فيلم اباحي في الليل، خلينا نعديو الناس تتفرج، الناس تتفرج لانك هذا شي تسربي فيها.
انت السربي فيها كان ذاك. هاو البديل مثلا ما تلقاش في القناه الوطنيه ولا في الوطنيه. القناه الوطنيه موضوع اخر، يطلب هيكله اخرى ويطلب امور اخرى ويطلب برشا سنوات من الامور. نحكيو على القنوات الخاصه، نحكيو على القنوات الخاصه. ما هوش معناها انه الجمهور يحب هكاك ننزل مستوى. تعرف سربيتو الجمهور، سربيتو ولاد مفيده، وسربيتو البرامج هذه، وسربيتو ما نعرفش مثال خلينا نحكي تيسا سربيناها ليميسيون، وسربيتو شو تحبوا يخرجوا منه في الاخر. انت تعرف شنو اللي صار السنه مثلا؟ تعرف شنو اللي صار السنه؟ اللي ربى الناس على ولاد مفيده ومكتوب، نهار اللي جاي حب يعمل حاجه محترمه ما تفرش فيها حد. ورد بالك ارقام الزرقوني خاطئه، تاج الحاضره بعيد ياسر على علي شورب. علي شورب هارب عليه بياسر. موجود هذا موجود في موجود في ميديا سكان مش في زرقوني. زرقوني موجود عليه شورب مش اكثر. ليه مش شورب نورمالمون يتعدى في الحوار. لا كونتينيوتي نتاع ولاد مفيده هي شورب. عاجبك شورب؟ ماهيش تاج الحاضره. عاجبك شورب؟ ما تفرجتش فيه الحق، ما تفرجتش فيه، ما نجمش نحكي تفرجت في تاج الحاضره خاطر انا نحب تاج الحاضره. فهمت عليه؟ انتم سربيتوه لهذايا، ما نحكيش عليك انت شخصيا لانك انت اصلا ما تدخلش في وسطك لا بروغراماسيون بوبيل اللي كنا نحكيو فيها. تسربه مكتوب، تسربه ولاد مفيده، تسربه لاباس، تسربه درشنيه، تسربه درشنوه، تسربه ليميسيون، هاو شو تحب تقولوا والله الجمهور هو اللي يحب هك، مش هو اللي يحب الهك. الاعلام والوضع الاعلامي الرديء هو اللي يوصل للجمهور هك. وفي العالم الكل، في العالم الكل اللوفت ستوري في تافه حطم كل الارقام القياسيه، لكنه حطم ايضا كل الارقام القياسيه في النقد، خاصة من اللي جنيول وقتها في كانال بلوس عملوا ما عملوا في اللوفت ستوري، وقالوا انه مش معقول ان المتفرج الفرنسي يتفرج في برنامج كمان هذا باش تعيش تلفزة. حال الاعلام باش تعيش تلفزة لانه إذا خسائر بالمليارات لا مش خسائر بالمليارات على خاطر فما قلت لك نجموا نعملوا ديفيرتيسمون، هو امور جديه دخل برشا فلوس، وامور جديه برنامج ناجح ما فيش برشا ابتذال. كان فيه من الاول وبعد تنحى ما نعرفش علاش، يمكن قرار بسامي ما تعرف غادي عندكم انتم هو الوحيد الذي يفكر غادي البرامج نتاعو وكل افكاره كلها ما عدا برنامجك ربما، وبرنامجي انا وقت اللي كنت نتعدى ما كانش من افكاره ومن بدايه افكار. كثرت الاستثناءات بطلت القاعده. خلينا نكمل لك تو تحب نكمل لك ما نحبش نكمل ما تكمليش خاطر نبعثوا هيتك ونرجعوا نحكي اللي تحب. خليكم معنا. كونيش موزايك فهم. اهلا وسهلا مرحبا بكم. تو 45 دقيقه. ضيفنا اليوم معز بن غربيه الاعلامي اللي اختار وجهته القادمه. قبل ما نحكي ونسكر الماضي باش نمشي نحكي على الحاضر والمستقبل. معز يصرح انه اسباب خروجه من قناه 9 كانت زاده خيانه عدد من زملائه ليه ومن اصدقائه، وهي شبهها بخيانه جنرال الجيش العراقي لصدام حسين. هذا في ستاتيو كتبته 8 ياود. هل انت صدام حسين؟ انا من صدام حسين ولا في عظمه صدام حسين. انا نحكي على الانالوجي، معناه انه صدام حسين وقت اللي دخلت القوات الامريكيه الى بغداد كنا ننتظر بانه القوات الامريكيه تبقى سنوات ولا تفتح بغداد، فدخلت في 24 ساعة في ساعات قليلة. واكتشف العالم بعد العربي والناس بأنه أول من باع صدام حسين هم أقرب الناس ليه اللي هم جنرالية الجيش العراقي. فقط بالله توضيح، أنا لطف الطفلة سميتها نرمين قبيلة اللي وهي أساور اللي دخلت السجن وقتها على المخدرات، باش ما نقولش معلومة غلط. بالطبع نعتذروا من نرمين. بالطبع هما كيفاش مشيت هي العملية؟ قطع عملية البث نتاع أمين قارة. هو كانت ناس في انتظار بأنه تصير اي حاجه باش معز يخرج، لان معز ما عادش مساعد التوجه السياسي تاع القناه، ما عادش مساعد اختيارات القناه، ما عادش مساعد حتى شيء. ما عادش دخل برشا فلوس للقناه. لا بدينا ندخل وقت في الفلوس، وقت بدينا ندخل الفلوس. وانا والإيميسيون كانت تدخل اكثر فلوس لو كان جات إيميسيون محترمه بنفس الكونسيبت هذاك. معناه نرجع لك ونقول لك بان الفلوس ماهوش فقط في الابتذال، ماهوش فقط في التفاهه، ماهوش فقط في الارتذال. هون نرجع لك وكدليل برنامجك 360 درجه اللي ما كانوش يتفرجوا فيه العباد بالكل من الاول، وبعد لو يتفرجوا فيه وينجم يكون اليوم يدخل مداخيل باهيه ومحترمه تغطي لك تكلفه الاعداد نتاعو. بالطبيعه كيفاش ينجموا يعديوها اون انترن هي اصلا العمليه هذه بانه معز يخرج راهو، لانه فما ناس تكلمت قالت احنا مش خادمين، احنا غدنا الصباح باش نوقفوا البث، مش وقفنا من قاره باش نوقفوا البث كل. وفما ناس قالت احنا اللي كاميرا مان الكل ماش نخدم، احنا اولاد معز باش نبقاو مع معز ونخرجوا مع معز. احنا جبنا معز. فانا لميت الناس الكل وقلت لهم حتى حد ما يخرج من قناه 9، لاني اصلا لم اكن انوي التصريح بما كنت نقول لك فيه منذ قليل، وانا في وسط قناه 9 ما صرحت به كان بعد ما خرجت، وما زلت محترم واجب التحفظ، لانه هذا فيض من غيظ وما خفي كان اعظم في قناه 9. فاستغلت الناس الفرصه هذه
باش يقولوا بانه اللي عملوا معز هو حاله مرضيه كما سويسرا، معناها ما خلط قص البث الا ما يكون عنده مشكله مرضيه، وهذا كان غلط. من بين الاقرباء متاعي، من بين الناس اللي كانت قريبت لي ياسر، من بين الناس اللي كانت لا شيء بكل تواضع لولا معز بغربيه، كانت الناس اللي تروج لهذا الكلام. تعرف انا استمعت للطفي العبدلي، ولطفي العبدلي انا اللي جبته القناه التاسعه. انا مشيت له للقهوه نتاعو، انا مشيت له باش اقنعته انه يدخل القناه التاسعه. سمعته في تصريح، فهمت درجه العمليه كيفاش تروجت نتاع معز مريض، ومعز فلس القناه، ومعز هو سبب في الاسباب الكل، وانتم تخلصوش خاطر معز. قال 6 شهور التالي كنا سيء فلسنا. يعني وصلت اللطفي العبدلي اللي لطفي احنا اصدقاء قراب ياسر، وانا اللي جبته قناه التاسعه ما كانش باش يجي يخدم بالكل، وكان عنده نيه باش يعمل معايا انا برنامج. وبعد ما كلمنا مايا الكسوري، ما الكسوري قالت لا، لطفي قال انا ما تجيبوليش مايا ما نخدمش. وبعد مشينا للبرنامج هذا اللي يعمل فيه توا لطفي، اللي هو لاباس باسم ثاني اسم لطفي العبدلي، ولو انه لاباس زيد بيده هو من برنامج اخر، البرنامج الاخر من البرنامج الامريكي المعروف. فروجوا من جديد وباعوا اون انترن بانه افضل شيء لمعز بن غربيه خروجه من التاسعه لانه مريض، ولانه احسن حاجه. وشوف الاضرار الكبيره اللي صارت في الوقت اللي معز بن غربيه كان في قناه التاسعه. وبالطبيعه اغراءات الجيش، جنرالات الجيش صارت، فتزادت ناس في الشاري، وتزادت هذه الناس مقربين جدا. معز كانت عندك المقربين جدا، المقربين جدا معز كانوا من غير ما نسميهم، لأنهم لا يستحقوا أصلا أن يسميهم، كانوا متاعك معناتها، هي كانوا جزء منك. حتى جنرالة الجيش العراقي كانوا متصدين. لا كانوا موظفين. لا كانوا متاعو، عندهم الولاء، كان فما الولاء، كانوا موظفين. لا مش موظف، حتى كانوا موظفين. تتعامل معهم، الموظف ما يمشيش للدار، ما يسهرش مع عرفه، ما يتقاسمش معاه نفس الحلمه، نفس الوجيعه، ما يبكيوش مع بعضهم، ما يحزنوش مع بعضهم. هذه كانت من أكبر الدروس التي استخلصتها في حياتي. معناتها اليوم أنت من غير أصدقاء؟ لا، بقي بعض من الأصدقاء، لكن اللي ما همش في قناة التاسعة اليوم. لم يبقى الكثير عندي في قناة التاسعة، لكن بقي بعض من الأصدقاء اللي وقفوا. قربة وظلم ذي القربة أشد مرة من القتل. وعلى بالضبط، هذا ما حصل. موجوع من هذه أكثر. تنجم تكون أنت في بلاستي ما تكونش موجوع؟ لا، معناتها أكثر احيانا طبعا تقول نتوجع خاطر ظلم ذوي القربى، راهو معناها تحسوا 10 مرات اكثر من واحد يظلمك في ما تعرفوش. نعطيك تليفون، ما كلمت حتى حد، وعمري ما كلمت فيهم واحد، ولا قلت لهم راني نعرف اللي انتم كنتم متواطئين في هذه الجريمه، ولا سميتها جريمه. هي جريمه بالطبع، جريمه تخرج واحد من محله، تخرج واحد من داره، تخرج واحد من حلمته، تخرج واحد من فكرته، تخرج واحد من امانيه، تخرج واحد من احلامه، تخرج واحد من الشيء اللي تعمل الكل. الناس كانت وقتها في ديارها في الساحل، ما عندهاش علاقه بالقناه. اليوم فما احترام، نحترم في الناس هذوما، الناس اللي خذت القرار، قول بالله شي عندهم الحق. صحيح هم صرفوا برشا فلوس، لكن هم كانوش فايقين بينهم الفلوس كانت باش ترجع، ولأن نجموا نعملوا البرامج ديفيرتيسمون ونضحكوا الناس وندخلوا فلوس. ما كانش عندهم الصبر، يمكن ما يعرفوش، لأنهم جهلة بميدان الإعلام. أنا صبر، لا أتحدث عن الصبر، غرروا بهم. أنا أتحدث عن جهل لم يغرر بهم. الناس أصبحت عندها مطامع سياسية، ناس أصبحت عندها ناس تحب تصبح الناس باش تخدم لها لحملة 2019. أي لحملة 2019 مش بالإميسيون، وماهوش بالبرامج التافهه اللي انت سميتها تافهه. شوف، انا ما نحكيش توا على البرامج التافهه، نحكي على توجه القناه. انا توجه القناه كان بالنسبه لي انا مستقل، توجه القناه اليوم غير مستقل. تو نتفرجوا وتو نشوفوا وتو نشاهدوا الاذكياء فقط بامكانهم انهم يفيقوا بالتوجه. حتى الاقل ذكاء ينجم يفيق. كي تولي نسمه مثلا، نسمه هذه واضحه ضد رئيس الحكومه وضد يوسف الشاهد وما يفعله نبيل القروي. حر بين يكون ضد يوسف الشاهد، لكنه مش حر انه ما يجيبش ناس تمثل يوسف الشاهد في البلاتو. قد يكونوا هما ما يحبوش يحضروا. ينجم يجيب صحفيين نتاع يوسف الشاهد يدافعوا عليه، لان ماك تعرف اليوم في الميدان الاعلامي ولو عندنا صحفيين يوسف الشاهد، سميتهم انا اليوسفيون الجدد، موجودين يوسفيين كيما اليوسفيين، هذم يوسفيين تاع الشاهد. كنت تنجم نسمع تجيب مثلا واحد من اليوسفيين هذوما يدافع على رئيس الحكومه. خلينا نكمل لك. ثم قنوات اذكى في الاخراج، منها قناه التاسعه ومنها
اذاعه موزايك، ومنها بعض الصحف الالكترونيه، منها باش نسميها بزنس نيوز، منها كابيتاليس. هذوما بشويه اخراج يعملوا الحكايه بشويه ذكاء، لكنهم من اليوسفين الكلهم يوسفين وكلهم يوسفيون. وانا لن اواصل الموضوع الان. انا نحب نحكي على كارتاج بلوس. هذوما اللي ماش نحكي على كارتاج بلوس، نحب نحكي على كارتاج بلوس، لاني باش نعطي فيك في الامثله، لاني اسجل، لاني كل ما يمر نعدي نحطه في الباج، نبعثوا ميساج للروحي، ولاني نجم نقعد نحكي لك 100 سنه على كل حاجه تعملت بذكاء، بطريزه، بفكر، باجتهاد في الوسائل الاعلام اللي سميتهم. قد يكون كيف شويه الواحد يزرق روحه كل ما اختك من الحميه اللي تدافع على لا احكي لي على كارتاج بلوس. خلينا نحكيو، خلينا نقدموا شويه، لانه قعدنا ياسر نحكيو في الماضي، وانت قلت باش نحكيو شويه في الماضي وكثير من الحاضر والمستقبل. الماضي اصبح ذو شجون. لا، ما هو انت تسال فيا مش انا نسال في روحي. اسالني تنجاوبك. به الوجهه قناه كارتاج بلوس اختيار ولا ضروره؟ لا، زوز اسباب. اختيار، فماش ضروره، فماش علاش ضروره. انا لو عادتي نجم نقعد عامين ما نخدمش، معناها عادي ياسر طبيعي. معناها بعد الثوره 2011 رجعت 2013، توا عندي اكثر من عام ونص مانيش موجود في التلفزه. معناها عادي ياسر. انا ما عنديش مرض التلفزه، ما عنديش هلواس التلفزه، ما عنديش مشكله كي ما نخدمش التلفزه، ما عندي حتى مشكله ما نوليش نرعش في الليل ونقول لازمني نطلع نقدم اي حاجه. هو كان اختيار لزوز اسباب. الاسباب الاولاني انه هذا السيد لسعد خضر رئيس مدير عام القناه ما يحبش السياسة، ولا يفهم في السياسة، ولا يعرف السياسيين، ولا عنده طموحات سياسية. وبعث رسالة رسمية للايكا قال أنا ما نحبش نعدي برامج سياسية. فلايكا جابته وقالت له لا، في الرخصة أنت قناة جامعة لازمك تعدي برامج سياسية. فهذا بالنسبة لي أنا مهم جدا، لأنه اليوم ما غير مش نسمي كل قناة نعطيها الوصف نتاعها. ثم قنوات مثلا ممنوع فيها، مثلا قناة ممنوع فيها يتسب يوسف الشهيد، ممنوع فيها يتسب البيجي قايد سبسي، وممنوع يتسب فيها النهضة. مثلا منذر الحاج علي يطلع في قناة الحوار التونسي يحكي 20 دقيقة على التعويضات اللي خذتهم النهضة بعد 2011، نحيهم في المونتاج، يرجع يحكيهم في قناة أخرى وما يصير حتى شيء معناتها. عليه السنسرة، لا على السنسرة، لأنه لا ما يرجعش يحكي في بلاصة أخرى. أصلا كان نتفقوا على مبدأ السنسرة لازم يكون مش موجود، ما فماش علاش يمشي يحكي في بلاصة أخرى، لأنه فماش على السنسرة، لأنه ممنوع، لأنه التعليمات واضحة. فما قنوات أخرى يوسفية، التعليمات واضحة. به اليوم ضامن استقلالية قناة كارتاج بلوس. أنا ضامن استقلالية كارتاج بلوس، فسألك عليه، لأن القناة هي أولا باش تكون فيها حاجتين مهمين. باش تكون فيها الدراما، أنا ما عندي حتى علاقة بهذا، ما عنديش علاقة بالدراما. باش تكون فيها لأول مرة في تاريخ تونس مسلسل تونسي يتعدى 109 حلقات من هنا لرمضان، من العودة في نوفمبر ولا في أكتوبر إن شاء الله حتى يكشر رمضان. هو مواصله اللي يتعدى في رمضان؟ لا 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 حاجه جديده ياسر. نعرف حسيتك تفجعت شويه على قناه الحوار. ما تفجعش لا مفجوع عليك يا معز. لا مفجوع عليك انا ولا مفجوع عليك. لا خلي لازمك تتفجع، وماذا بك توصل لمنظوريك انهم يتفاجئوا، لانه لاول مره خلينا يا معز المخرج تركي والسيناريست تركي والدي او بي تركي والاسيستون اتراك. اهلا وسهلا بالاتراك. والنص تونسي. اهلا انت تخيل نسمه نشحت في تركي مدبلج، نشحت فيه هذا تونسي بإخراج وسيناريو تركي. هذا السيد لسعد خضر شو يحب يعمل، هذا هو شو يحب يعمل. الباقي اللي ما يفهمش، اللي قال أنا ما نحبش ندخل سياسة ما نفهمش فيها، هاي عندك أنت. فبهذا الاختيار قمنا ريوسي مبلي انجري فيها العديد من الوجوه. فيها الياس مازال كي صح البارح كنت حاضر انا في شفنا الاخبار اللي فيها برشا ناس اخرين. شكون لا ما نعرفش نقول لك اللي ما يصح. شكون اللي يصحوا الياس برك. الياس وانا حتى تو الممثلين نتاع المسلسل اللي ممثلين معروفين. فما مريم شعبان مثلا، فما سمير حايم، فما العديد من الممثلات المعروفين. وهذا باش تصور يتعدى قبل رمضان. لا من اكتوبر حتى رمضان ونكملوا به. معناتها هو باش يدخل رمضان العمل هذا. اي زيد تفجع باش يدخل في رمضان خويا. معناها تاج حاضره اثنين وشور باثنين باش يصير عنده مشاكل كبيره ياسر في رمضان. هاني قلبك معناها باش نفرهد لك على قلبك، نقول لك الكلام اللي لازمك تسمعه وتوصل باش يوصل لشورب وتاج الحاضره باش تعدى معهم مسلسل تونسي. انتبهوا جيدا. ينطلق بثه من اكتوبر حتى ما يوفى رمضان. معناها رمضان فيه 30 حلقه والباقي موزعين من اكتوبر حتى يكشر رمضان. وهذا لاول مره يحصل في تاريخ الدراما التونسيه. الهدف منه شنو؟ لانه بالتعاون ايضا مع تلفزه كبيره ياسر في الجزائر اللي اسمها الشروق، فيه 4 أكبر ممثلين جزائريين باش يمثلوا في المسلسل هذايا. لانه الهدف هذا انا ماهوش هذه اختيارات
السيد رئيس المدير العام للقناه بانه يبيع البر، بانه كيما باعوا الاتراك، كيما باعوا اللبنانيين، كيما نجموا التوانسه والجزائريين يبيعوا. وهذا في حد ذاته في كبير ياسر اللي التلفزه تحب توصل. معناتها بدا يتصور تويكا ولا لا؟ تو يبدا يتصور 1 سبتمبر. 1 سبتمبر الحلقه الاولى تتعدى اكتوبر ولا اول نوفمبر. يخلطوا معناتها يخلطوا معناتها يتصور. يا حبيبي لازمك تشوف هذه ماكينه، لانه الاتراك ولات عندهم مسلسلات ماكينات تخدم، معناها الناس ولاو تقولش عليها اندسترياليزي، حاجه عجيبه في العمل، في القدره على العمل، في القدره على الوصول للهدف بهم المسلسل. صفتك اللي باش تكون بها داخل قناه كارتاج بلوس، انا تكون اعلامي ولا باش تكون رئيس قسم البرامج السياسيه؟ هو او ما غير صفه رسميه. انا مستشار، ما عنديش صفه في كونترالي، انا مستشار. انا سيد راسعد خضر نقعدوا بالساعات الطوال طيله اليوم نحكيو، ناخذوا قرارات لان في برامج اخرى ما نحكيلكش مسلسل مش كان معظم غير في برامج اخرى باش تفاجئوا بالجوده نتاعها، باش تفاجئوا. هذا على الاقل موجود اليوم على الورق نحكي لك فيه، لكن انا متاكد في الترفيه في كل شيء في الديفيرتيسمون هي زيد تفجع منوعاتي. يفجعني بالاخص المنوعات تفجع. هي تفجع خاطر ما نعرف المنوعات عندك انت يا صاحبي. المنوعات خل كمل. وهناك اتفاق باني راهو يوم التدخل، اليوم الاول للتدخل في اتجاه برنامج مستقل عن كل القوى السياسيه والتيارات السياسيه والحزبيه والمرشحين خاصه تاع 2019، راني نغادر من اليوم الموالي. عندي 3 برامج، مش برنامج فقط، باش تشوفوني 3 مرات في الاسبوع للي تقلقوا. مرة أخرى مني غبت أنا برشا باش نرجع لكم برشا. لا ما نقلق ولا ما نقلقكم. 3 مرات في الأسبوع كيما كنت في حنبعل، كنت 3 مرات في حنبعل، كيما كنت في التونسية 3 مرات في التونسية. دونك عندك برنامج سياسي؟ لا مش بالسياسي بالمعنى اللي تتخيلوا، برنامج جديد في شكل جديد. اسمع أنا من بين أخطائي اسمعني من بين أخطائي اللي أنا إنسان روياس نراجع روحي، وكي نغلط هي رجعتي الأخر في 9 مساء في 9 كان خطأ، لأني كررت نفسي، عملت نفس البرنامج، نفس الفكرة، مش نفس الإطار صحيح، ومعز مش نفس معز الحي، مش نفس معز متاع قبل، فما نجحش، ففشلت. تعتبر انه فاشل؟ فاشل مش بيه، ما حتى مشكلة، راه كلنا نفشلوا. لكن اليوم رجعت عودت نفكر كيما خممت فيه قبل. مثلا بالمكشوف كان جديد على الناس، ما كانش تقرا وتقال كلمة رشوة في التلفزيون، تقالت أول مرة في بالمكشوف برنامج رياضي سنسرة من الدولة، من وزارة الإعلام، تنصر إعادته لأنه كان مباشر. من بعد عملنا بالمكشوف، بعد خرجت وقت اللي يلزمني نخرج من بالمكشوف، تواصل بالمكشوف من بعد، لكن ليس بالمكشوف اللي كان مرة في السابق. الحق معك، كان تجربة جديدة، فكرة جديدة، هذاك علاش نجحت. 9 مساء كانت في التونسية كانت فكرة جديدة، اليوم راجع بأفكار جدد، برامج جديدة. سياسي، فما واحد منهم سياسي لكن ماهوش بالطريقة اللي متعودين نفرجوا فيها. معناتها سياسي خفيف ولا سياسي معناتها ما نعرفش انفستيغاسيون أكثر فيه؟ ما نجمش نعطيك تفاصيل لحد الآن. رياضي؟ لا ما عندي حتى علاقة بالرياضة، وما عاد تراوني في حتى برنامج رياضي. انتهى. نحب نرجع نشجع السيابي في الجمهور، ونشعل فلامة ويجري وراي البوليسيه بعد. ما انا كنت شجع فلامة، كنت صغير كنت نعمل لك فيلم هكاك، نضرب الحجر وبرشا حاجات وقت كنت صغير. مش مثال لا بيان سور مش مثال احتذابيه. مش نرجع نفدلك ما بتبع نفدلك، باش نرجع نقعد هذا الجمهور ونقعد في الفيراج وزع علم وعمل جو. اخوان نحب نعمل شويه جو في حياتي، حرمت من هذا. ما خدمتك ما تسمحلكش معناتها تنجم تعمل هذا؟ لا هذا وهذا هكا تقدم برنامج رياضي وتمشي من غد وتقعد في جماهير النادي الرياضي البنزرتي وتحافظ على استقلاليتك. لا انا عمري عملت هكا في حتى شيء، لا في الرياضه لا في السياسه. لا تراني مع حزب ولا تراني مع رئيس جمعيه. غيرك برشا قالوا الكلام هذا، ومن بعد برا شوف ليش بدي لي انا مره بركه قعدت بعد ليميسيون مع تسمي لك اياد الدهماني ومحسن مرزوق، من اللي يصورونا قعدت مره بركه تصورت من اللي يصورونا، ما مشيت حتى بلاصه وقعدت مع حتى سياسي وما حتى واحد، وما نحب نقعد مع حتى حد. 3 برامج هو نفس البرنامج في 3 ايام؟ لا كل برنامج ما يشبه في حتى شيء البرنامج الاخر. البعد الاجتماعي فما شويه فهم شويه. فما من الفن ولا باش يكون خليط؟ لا الفن مش عندي انا، الفن موجود الفن لكن مش عندي، عند غيرك. ولا تعرف قلك حاجه، يجي يخدم معنا يزيك ما عيطتش، قل لك حاجه ما قلقتش، قل لك حاجه ما قلقتش، قل لك حاجه، عيطت لك العام قلت لي جل 9 وما حسسنيش اني ندمت كي قلت لك ليه. باهي المره هذه باش ندم. المره ايش تبعني باهي. قلنا الشرط الاولاني سياسي، الشرط الثاني انه الرجل محافظ. فالكلام اللي أنا كنت نقول فيه هذا الكل على
تيلي بوبيل وعلى قله الحياه لقيته ماشي موجود. نفس التوجه. الياس شنو الفرق اللي باش تقدموا انت واللي باش يقدموا الياس، علما انه الياس تقريبا ما فما لعبته هي نفس لا ما فما حتى. شوف اي برنامج نظر فيه جديد هو جديد في شكله في مضمونه ما قدمتوش انا قبل، وهذه فكره القناه. الياس جاب مشروع فيه الياس اخر، فيه الياس جديد في الوقت وقال لي المشروع هذا، قلت له هاني باش نكلم سي الاسعد ناخذوا موعد، خذينا موعد واتفقنا في الوقت، لانه الياس زاد في شكل جديد وفي مضمون جديد وفي برنامج ضخم وكبير يلبي طموحات الياس الشخصيه بالطبيعه، لانه هذا مهم انه تكون فرحان باللي تعمل فيه. فما التمويلات الكافيه؟ انا منيش انا صفتي اليوم لا تسمح لي اني نقول لك فما ولا فماش، لكني من داخل نعرف الاجابه اللي هي موجوده، والا ما تكونش فما لسه فما هذه الكل. نشكرك برشا معز بن شكرا لك وقتاش جيت تخدم معنا في قناه كتاش بلوس. تاعي شوي انت هذه اخر حصه عندك اليوم في الراديو ولا اليوم اخر حصه في الموسم؟ مش سببها انا، مش سببها بعد كده ما تلقاونيش نهار الاثنين مش سببها الحلقه تاع اليوم. لا اسمعني دقيقه، تيجي معنا يزيك تيزيك ما عيتش، نفس البرامج نفس الوجوه نفس وصاحب الفكره ويعرف يكتب ويخرج ويقدم وينتج ويسطح ويولي غدوه لابس كوستيم. ما عيتش من عبوديه الشخص، ما عيتش من شخصنا، ما عيتش من مرض الشخص انا، ما عيتش انك تكون رقم اثنين، ايش يكون رقم واحد ويزيك هذه اذا كون رقم واحد. اكثر انسان يلزم يعرف طعم الوفاء هو انت. ما مش وفاء هذا، راهو ما علاقه بالوفاء. تنجم تقعد وصحابك تمشيوا للدار. حكيت على خيانه الاوفياء. انا قلت لك خونو، انا قلت لك يجي يخدم معانا واحد تمشي تزوره كل يوم في داره، ما عنده حتى علاقه ببعضها الحكايه هذه. يا مغيار لا مش مغيار، اما نعرف انك تنجم تعاوننا برشا. يحب ورده عندكم نار الغيره من بعد. لا الورده نمشيو حبة الحليم تيخونوه خير. خيانه خايبه. تيخونوه خير ازين. انا ما عرفتش نعرف مش جوكم الغناء هذا تعديو كان نهار الحد مرجتونا عليهم الساعتين امتحانين. شكرا معز. نتقابل ان شاء الله في الشبكه الشتويه.